السلام عليكم بنات. اليوم فيديو جديد على القناه. اليوم غنقدم ان شاء الله واحد البسبوسه اللي الاغلبيه ممكن يكون كتصوبوها في ديوركم، ماشي شي حاجه اللي هي جديده او من صنعي او لا من اختراعي انايا. المهم كتكون غير انا بغيت نوجدها وقلت ارا نصورها نوجدوها مجموعه اولا اللي نساها نفكروا فيها. بالنسبه للمقادير كنحتاجو كاس ديال الحليب، كاس لاروب ديال الزيت، كاس مع عمرش ديال سنيده على حسب الحلاوه اللي بغيتو نتوما. بغيتو ديروا حتى كاس ديروه 2 كيسان سميده. عندنا هنايا 2 خمارات، وعندنا فانيلا، وعندنا 4 البيضات، والقشور ديال الحامض اولا الليمون اللي بغيتو نتوما، اللوغو اللي كيعجبكم اولا لا عندكم لاغوم ديال الليمون اولا الحامض استعملوها ماشي مشكل. المهم ندوزو للطريقه ان شاء الله. اول حاجه كنبداو بها كما المعتاد، كنهرسوا البيض في المول، كنخلطوه مع السكر، كنطربوه مزيان يا بالطراب يدوي ماشي بحال الكيك كيخصنا نطلعوا البيض مزيان باش تطلع لنا البسبوسه ديالنا. الصراحه هي كتجي ساهله، اللي ما كيصدقش ليها الكيك دير بسبوسه حتى هي كتجي لذيذه. وبالنسبه للناس اللي ما كيبغيوش ياكلوا هكا الفورس، زعما بسبوسه ديال السميده كتجي احسن في بلاصه الكيك. اللي بغيتوها انا شحال هذه ما درتهاش عاد فكرتها وقلت نجربها ان شاء الله نديرها ونشاركها معكم. صافي كنديروا سنيده كنخلطوا كنطربوا مزيان. اللي بغيتو نتوما يا بالطراب اليدوي كما قلت لكم يا بهذا بالطراب الكهربائي اللي حبيتو. المهم نخلطوا البيض شي شويه ونلحقوا المقادير الاخرين ان شاء الله. المهم كيف ما قلت لكم كنطربوا مزيان كما كتشوفوا معايا. صافي مزيان كنزيدوا هانتوما زعما ما كنحتاجوش ماشي بحال الكيك نبقاو معذبين ريوسنا معاه. صافي كنزيدوا كاس الحليب اولا لا بغيتو كاس ديال دانون اولا كاس الليمون. الصراحه حتى الليمون كتجي لي هائله، انا غير ما متوفرش عندي حاليا في الدار، داكشي علاش غندير بمذاقه الحامض. صافي كاس لاروب ديال الزيت كنخويو دقه واحده. الصراحه هي ماشي شي صعيبه، راني نسيت الفاني بيضه سمحولي، فانيلا وحده. الفاني كيجي بزاف مع الوغو ديال الحامض كيتواتاو مع بعضياتهم. بغيتي تخلطي جميع السوائل في دقه واحده خلطيهم ماشي مشكل. قشوره الحامض هي صادقه 100% بلا ما تعذبي راسك معاها، خصوصا الناس اللي ما كيبغوش البدايه الفرص زعما راها مخيره اليوم. صافي كنديروا كاس الاولاني ديال السميده واخا تكون جاريه حتى كتعيا مع الطياب كتشرب، يعني واخا كتجينا جاريه في الاول غير ديروها بالعكس باش ما كتجي جاريه باش ما كتجي هشيشه. هانتوما صافي كنزيدوا الكاس الثاني. هانتوما جاريه ولكن ما نخافوا منها والو. صافي كنزيدوا الخمارات، ساهله ماهله كتوجد دغيا وكطيب دغيا وما عندنا ما نخافوا عليها زعما. وكنوجدوا لها السيرو ديالها، لا بغيناها مسقيه كنوجدوا لها السيرو ديالها، الا كنحشوها في الفرن كنوجدوا لها السيرو ديالها. صافي انا ما غربتش الخميره، نتوما شفتوا الخدمه الناقصه. كاينين حبيبات شويه ديال الخميره ولكن غيتحلوا دغيا ماشي مشكل. صافي نوجدوا المول ديالنا فاش غنديروها نخشيوها الفران. فهانتوما البنات بعد ما وجدت المول ديالي فاش غنديرها ما جيت فين وجدو تبدا الخليط كيتقلها. نتوما كتعرفوا السميده راها كتشرب، يعني واخا تجينا جاريه ما عندنا ما نخافوا عليها. وبالنسبه للعبار انا كندير كاس كناخذ به نفس العبار، يعني ما عنديش عبار مضبوط، كنمشي على نفس الكاس، يعني ما كنغيرش لا في الحليب لا في حتى حاجه، كنمشي على نفس العبار وكنكمل به وكتجيني كيكتي. هادو على حسب المول. عاوتاني عندكم ديروا شي مول يكون كبير وتناوك مثلا كيكه اولا هذا تطلع لكم فلا. الا كان عاوتاني القياس باش ما كيكون المول كبير كتذوب المقادير. انا هاد المقادير هادو مزيانين بالنسبه لهاد المول هذا. صافي ندخلوها الفران اللي كيكون بارد على درجه حراره مهيله بحال الكيكه، وكيطيب كندير شي حاجه من تحت منه باش انا ما كنعذبش راسي عندك لا تحرق اولا. صافي كنخليها تمتى كنشم ريحتها حتى كتحمر، كنطلع عليها كنخليها حتى كتحمر من الفوق، هذا باش كنخرجها نسقيها ان شاء الله.
هما البنات بالنسبه للسيرو كنوجدوه على اتساع، لان عندنا شرط واحد هي البسبوسه بارده يا السيرو ديالها بارد. المهم ما يمكنش غنديروهم بجوج بيهم سخان. بالنسبه للسيرو كندير الماء تقريبا كاس ديال الماء، 2 معالق ديال سنيده، وكندير هاد القشور ديال الحامض باش كتعطي نسمه اكثر. صافي كنديروهم ونطلقوهم فوق البوطه، وعندنا فانيه حتى هي كنديروها معاهم ونخليوهم فوق البوطه حتى كيطبخوا يذوب لنا داك السنيده ديالنا وداكشي. صافي كنطفيو عليهم كتبرد لنا، بينما يبرد لنا السيرو بينما طابت البسبوسه نخويوها فوق منها. المهم ما نديروش السيرو سخون والبسبوسه سخونه، غادي ديروها نصيحه من وزاره الصحه. البنات بالنسبه للبسبوسه ديالنا بعد ما طابت كنسقيوها بديك هذا ديال السيرو ديال الحامض، وهذا كيف ما كتشوفوا راه الماء ديالو صفر يعني طلق لوغو. صافي كنسقيوها مزيان كيف ما كنخرجوها من الخراط وكنخليوها تبرد شي شويه، عاد كنزينوها باش ما بغينا زعما لا بغينا الشوكولاط فيرميسيل اولا نخليوها تبرد شي شويه، اولا لا بغينا الكوكو الكونفيتور نقدروا نرشوا عليها ديك الساعات ماشي مشكل. صافي هانتوما كنسقيوها مزيان مزيان مزيان. كنعطيوها الماء ما نخافوش منها، الا كانت سخونه ماشي مشكل كتشرب، الا كانت باقا سخونه كتشرب. المشكله هي الا كانت بارده فاش ما كتشربش. كتجي زوينه بالنسبه للكوتي اولا الفطور اولا المدرسه لوليداتنا، احسن من ناخذ لهم بموات، ماشي شي حاجه صعيبه الصراحه. والسميده ماشي بحال الفرص، عاوتاني ما نحاولوا ما امكن نقصوا من الفرص. اي حاجه نقدروا نستغناو على الفرص صراحه، من غير البيموات وهذا حتى الفرص راه شويه صعيب على المعده ديال الوليدات وعلى المصران وعلى الكبار، الناس الكبار حتى هما راه الصراحه صعيب شي شويه. صافي كنسقيوها مزيان حتى كنساليوها. انا غنخليها تبرد لان غندير فيها الشوكولاط فيرميسيل، ما بغيتوش يذوب ليها، غنخليها تبرد ان شاء الله مزيان عاد باش غنزينها. صافي الله يجعل شي بركه. فهانتوما البنات البسبوسه ديالنا بعد ما سقيناها وخليناها حتى بردات وزيناها بشويه الفيرميسيل البيض، عندكم الاختيار يا اللوز كونكاسي يا الشوكولاط فيرميسيل يا اي حاجه كتختاروها نتوما. صراحه كتجي لذيذه كيف ما كتشوفوا مع مسقيه كتجي هانتوما الصراحه مذاق غزال غزال غزال. المهم هي تقريبا الاغلبيه كيكونوا عارفينها، مجرد تذكير وصافي، وبصحتكم وراحتكم.